السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. عندنا اليوم يوم نشوفكم بمطيار الحمر. صار فترة ما مصورين بالشغل وما قاعدين هنا والله. كمشنا طيور، روحنا طيور بهاي الفترة، نعوفن على الفلت ويطيرن ويروحن. عندنا طيور فرخت. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. هذني زوج فرخين. هذني صدناهن. طيرين التور والحمر سوية. هاي التور كانت عابرة. عيني دا اشوف دا اصور بيها اصلا. هاي التور كانت قليلات اول ما صورناهن، كمشنا وفرخات صارت عندنا هسه وياهن فرخات تقريبا 12 واحد لو 13 واحد. قامت تمشي الطيور. هاي تور. معلقات بالجو، يمكن لو 30 32 هيك شي عددهن صار. تذكرون كنا نطير يمكن 11 واحد. هاي الحمر، الحمر جواها فرخات وبيض، فما قاعد تطير عدل، يعني مطيارها كلش قليل. فرخات وبيض ومطاريد. هاي التور رجعت طلعت. قاعد تربع. ما ادري اذا تبين او لا. الشباب ليش هيك مطشره؟ ما اعرف ليش، بس هي يعني ما عاد يفرد من عندها، بس هيك ما ملمومات عدل. هاي الحمر حطن صار تقريبا نص ساعة طايرات. قلت لكم جواهن فرخات وبيض، فما دا يطيرن عدل، يعني شي بسيط ويحطه. صدنا هذا الصفراوي بالهوية قبل اسبوع، راح اسويه داية. هاي طيرة طيرها. هذا انا مسوي هنداية هم، لاني قاصن انا مسوي هندايات، بس انه جلداتي، يعني جلداتي طيران عندي. هذا الزوج هم جلداتي، بس انا قاصن مسوي هنداية. تدرون شباب هنا كلها حرب وياي، واللي افضل يعني هو كلها حرب افضل. عند هاي خطية ذاب العواشر وما مصفية قوة تطير، فقمت ما اطيرها خطية، بسرعة تتعب مخلفة هاي. بسم الله ما شاء الله. شوف هاي ما شاء الله مفرخة هاي. هاي الزاجل المبيضة طيرته نايم على بيض. كمرلية مبيضة عندي، هاي هم مبيضة. عايفين براحتي لان ما عندي مجال افرد او يعني احطن على العودة وطواير وفحيل. عايفين طيرة وفحل وانه يتصافون والله كريم. بالشغل انا اشتغل عمالي، اروح الصبح ما اجي للمغرب للعصر، فما يلحق يعني. خطير هذا المفروض تعرفون راد له تعب، راد له يعني كتل او شيء وتعب والتزام لازم يومية. لان الاحمر اغلب جنات الحمر يدرون الاحمر بس تهم له يومين ثلاثة يرجع عبالك ما مخرج قوة يطير. هن التور شباب. كان خابط به انتار ابيض، ما اعرف اذا بقى او لا، بالعالي لزمنا. نروح هناك هم التور هم نصور ان شاء الله. هذا هنا سطح التور، هذا اخوي مصطفى. مصطفى ربه دينه يقتل بالطير. هاي الزواج البيضت، شلت بيضهن حطيت جوا بيض ما شوامل. تعرف شاملي غالي فمسوي هندايات. هذا هم يذب اللي شعل، هم يمكن بيضات. ايه بيضات ما شاء الله. هذا عندنا صغير، هذا ارفلي، هذا زاجل. شباب هذا الطير شنو والله دوخني دوخني. شنو هذا؟ لا هو ارفلي لا هو شو اسمه، راسه مجعمر ايش كبره وش قده. ما شاء الله هاي بيضه. هاي هم نايمة على بيض، هاي حاط جواها بيضة مال حمر. وين هالتور؟ ها؟ هاي التور معلقة، ما اعرف اذا تبين عندكم لو لا. يلا شباب نقطع ان شاء الله، نشوفكم على خير. اذا اكو شيء جديد هم نصور لكم، واذا ماكو راح ننزل هذا الفيديو على اليوتيوب. شباب اللي ما مشترك خليه يشترك بالقناة. نشوفكم اي شيء جديد نشوف لكم اياه ان شاء الله. في امان الله. شباب هذا خبطنا ثور ونزلنا هذا من عندهم. نشوف الصيدة ولا لا. بالركن واقف مصطفى، لا تريد بالك. مصطفى روح له. روح شيله بالشقة. هو بالركن واقف مكانه. تحرك، اجى عليك اجى عليك اجى عليك اجى عليك اجى عليك اجى عليك. وردة. هاي صيد اليوم. هذا صيد اليوم. شلون صار؟ ما شاء الله. شباب هاي بعد نسر خطير. هاي طيرنا راح تفتر لغاية كان واحد يلقاها شنكوه ويطير لها. هبطت بيه وجت واقت من عنده هواي بس رجعت. صدنا من عنده هذا. العيون المتابعين. عذرونا شوي السطح وسخ لان ما قاعدين هنا ابد.